سيدنا إبراهيم عليه السلام شنو قال؟ قال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. حتى كل ما ضاقت عليك السبل، كل ما شعرت بالحيرة والضياع، اجمع هموم قلبك وروح لله سبحانه وتعالى. إذا أنت كنت تظن أن النجاة من الناس، ترى الناس سبب من أسباب الله سبحانه وتعالى، فالنجاة من الله سبحانه وتعالى، تيجي من الله سبحانه وتعالى. لا تخاف، لا تحزن. اللي تشوفه صعب بوجهة نظرك عند الله سبحانه وتعالى يسير، اللي تشوفه كبير بوجهة نظرك عند الله سبحانه وتعالى هذا ولا شيء، واللي تشوفه مستحيل عند الله سبحانه وتعالى هين. كل اللي عليك أنك تقول إني ذاهب إلى ربي سيهدين.